هو الإنسان لما بيموت ينفع يرجع للحياة تاني؟ هحكي لكم النهاردة عن أغرب حاجة حصلت لي في حياتي، ومش أنا لوحدي، أنا وأسرتي كمان، ولحد النهاردة مش لاقيين لها أي تفسير منطقي. إحنا عايشين في المدينة وباقي قرايب بابا عايشين في قرية. من حوالي 4 سنين تقريبا خالة بابا اللي عايشة في البلد تعبت، كان بيجيلها صداع مستمر وحالات إغماء، وجات المدينة عندنا عشان تكشف عند دكتور مخ وأعصاب مشهور. كانت ست فلاحة وبسيطة، ما اتجوزتش وما خلفتش، ما كانش لها حد، وكانت بتحب بابا جدا وبتحبنا وبتعتبرنا كأننا أحفادها. وعلى الرغم إنها كانت تعبانة جدا بس كانت دايما بشوشة وبتضحك. كانت بتحب تقعد معانا وتحكي لنا حواديت وقصص. كلنا كنا بنحبها، خصوصا أخويا الصغير كان متعلق بيها جدا. وساعات كانت تصر تساعد ماما في المطبخ وتعمل لنا أكلات فلاحية جميلة. بس حالتها كانت بتسوء يوم بعد يوم. الدكتور طلب منها تعمل أشعة، وللأسف تم تشخيصها بورم خبيث في الدماغ، وكان لازم تعمل عملية في أسرع وقت برغم إن نسبة نجاتها قليلة جدا. وقتها كلنا زعلنا عشانها، بس هي كانت راضية بقضاء الله وصبرة، وفضلت قاعدة عندنا فترة لأن الدكتور طلب منها أشعات وتحاليل لحد ميعاد العملية. لكن بعد أسبوع من العملية كانت إرادة ربنا فوق كل شيء، للأسف اتوفت. ومع إنه كان شيء متوقع بس حزننا عليها جدا، خصوصا أخويا الصغير لأنه كان اتعلق بيها. وبابا وماما راحوا البلد عشان يودعوها ويحضروا دفنتها، ولما رجعوا البيت كان مخيم عليه الصمت، كنا كلنا مفتقدينها. وفي اليوم الثالث من موتها قمت بالليل عشان أروح أشرب، كان كل البيت نايم، وأنا ماشية في الطرقة عديت من قدام الغرفة اللي الست كريمة قريبتنا كانت بتبات فيها. هي غرفة صغيرة ماما كانت حطت سرير فيها مخصوص عشانها. وبعد ما مريت قدام الغرفة ووصلت للمطبخ وقفت قدام التلاجة عشان أشرب، فجأة سمعت صوت حاجة غريبة. سمعت صوت الست كريمة بتنادي باسمي وبتقولي: يا ليلى يا بنتي، ممكن تجيبيلي كوباية مية أشرب؟ وقتها الدم نشف في عروقي وحسيت برعشة في جسمي كله. سبت الإزازة من إيدي ومشيت بالراحة ورحت عند الغرفة بتاعت الست كريمة عشان أتأكد من اللي أنا سمعته ده. ولما بصيت على غرفة الست كريمة ملقتش حد، وكانت الأمور طبيعية جدا. فطردت الوسواس عن نفسي ورجعت نمت وأنا بقول لنفسي عادي، يعني أكيد كان بيتهيألي، وما حكيتش لأي حد. في الليلة اللي بعدها كنت نايمة، صحيت على صوت أختي بتصرخ: الحقيني! ولما صحيت لقيتها منهارة وعمالة تعيط. مالك في ايه؟ كانت مخضوضة جامد. ردت عليا وقالت لي: كنت نايمة، حسيت بحد بيغطيني، وأول ما فتحت عيني شفت الست كريمة بس اختفت بسرعة، فصرخت. بلعت ريقي وقلت لها عشان أطمنها: أكيد كنتي بتحلمي. لا أنا متأكدة، صدقيني. وقتها ماما جت وحاولت تهديها، وأنا مرضتش أقول اللي حصل لي امبارح عشان ما خوفهاش أكتر. يا بنتي أكيد كنتي بتحلمي، أو يمكن اتهيألك عشان الست كريمة كانت متعودة تغطيكي وانتي نايمة. الله يرحمها، كانت ست طيبة. وبعدين يا ستي حتى لو عفرتها أو عفريت طيب وخايفة عليكي، يلا بقى نام يا بت منك ليها، وراكوا مدرسة بكرة. وعدى الموقف على كده، وفضلنا فترة قصيرة مفيش أي حاجة غريبة بتحصل. بس بعد حوالي أسبوع صحينا لقينا أخويا الصغير نايم لوحده في أوضة الست كريمة. ماما استغربت جدا وقالت له: إيه اللي جابك هنا يا آدم؟ مش أنت كنت نايم جنبي امبارح؟ ماما عاوز أسألك سؤال. قول يا حبيبي. هما اللي بيروحوا عند ربنا بيرجعوا تاني؟ ماما اتصدمت جدا من سؤاله وقالت له: ليه بتقول كده؟ أصل امبارح بالليل اتقلقت من النوم عشان أروح الحمام، فسمعت صوت خالته كريمة بتنادي عليا: يا آدم يا حبيبي تعالى. ولما رحت عند أوضتها شفتها قاعدة على السرير زي ما كانت بتقعد بالظبط. تعالى يا حبيب ستك احكي لك حدوتة. وانت عملت ايه؟ دخلت عندها ونيمتني على حجرها وحكيت لي حدوتة لحد ما نمت. مش قلتلكم ان انا شفتها؟ يعني انا ما كانش بيتهيألي. اسكت انتي،
ماما كانت مخضوضة جامد، بس حاولت تداري خوفها وقالت له: لا يا حبيبي، اكيد انت كنت بتحلم، هي عشان بس وحشاك وعشان اختك قالت لك انها شافتها فانت اتأثرت بكلامها. اللي بيروحوا عند ربنا يا ادم يا حبيبي بيعيشوا في الجنة وبيجوش هنا تاني، بس ممكن يزورونا في الاحلام لو احنا وحشينهم او هم وحشيننا. انتي مش مصدقانا ليه يا ماما؟ اسكتي ما تخوفيش اخوكي. وطلعنا كلنا بره الأوضة وماما قفلتها بالمفتاح وشغلت قرآن في الشقة وقالت لنا محدش يحكي لبابا حاجة عشان ما نشغلش دماغه. أنا دلوقتي اتأكدت 1,000,000% إن اللي شفته ده ما كانش تهيؤات، ما هو مش معقول كلنا بيتهيأ لنا. وفضل الموضوع شاغل بالي، دخلت على جوجل وحاولت ألاقي تفسير للي بيحصل، فلقيت آراء متضاربة حوالين الموضوع، اللي يقول إن ده فعلا روح الميت، واللي يقول إن ده قرين الميت، واللي يقول إن لأ ده جن، واللي يقول إن دي بتبقى هلوسة جماعية. بس عشان ما خافش حاولت أقنع نفسي بالرأي الأخير وطردت كل الأفكار دي من دماغي، وحاولت أطمن أختي لأنها كانت أكتر واحدة خايفة فينا. وعدى 2 أسبوع كده ما حصلش فيهم أي حاجة غريبة، وكنا خلاص نسينا الموضوع لحد ما جت الليلة اللي قطعت الشك باليقين. في ليلة من الليالي كنا سهرانين كلنا وبنتفرج على التلفزيون في إضاءة خافتة، وفجأة بعد نص الليل سمعنا صوت همسات جاية من المطبخ، كان تقريبا صوت حد بيغني. انتوا سامعين اللي انا سامعاه؟ وقتها ماما قالت لبابا: هدي صوت التلفزيون كده. فالصوت وضح اكتر وماما قالت: ده صوت الست كريمة، كانت بتغني الأغنية دي وهي بتساعدني في المطبخ. مش قلتلك يا ماما خالته كريمة لسه هنا؟ أنا هقوم أروح لها. خليك هنا يا ابني، رايح فين؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إيه الخرف اللي انتوا بتقولوه ده؟ أكيد دي تهيؤات، أنا هقوم أشوف بنفسي. بابا قام وراح عند المطبخ وإحنا كنا قاعدين مرعوبين، ولما راح هناك اتصدم لأنه شاف الست كريمة فعلا وقالت له: تعالى يا حبيب خالتك، شوف عملتلك ايه، الفطير المشلتت اللي بتحبه، تعالى يلا. بعدها الكهرباء اتقطعت وبابا طلع يجري عندنا وكلنا كنا مرعوبين، بس هي ثواني والنور رجع تاني. وقتها بابا وماما اتأكدوا بدون أي شك إن في حاجة غريبة فعلا، وبابا راح سأل شيخ في المسجد وقال له: هو فعلا ممكن روح الميت ترجع الدنيا تاني؟ الشيخ قال له: لأ، في الأغلب اللي شفتوه ده قارنها، أو ممكن يكون روحها فعلا، بس دي حالات نادرة جدا، ده لو هي ست لها كرامات. وقال له: على العموم من الأفضل إن انتوا تبيعوا سريرها وأي حاجة متعلقة بيها وتشغلوا قرآن في الأوضة دايما والشقة كلها، وأهم حاجة تطلعوا صدقة على روحها كل فترة. وبسرعة بابا نفذ كلام الشيخ، وبقى بابا وماما بيطلعوا صدقات دايمة ليها، ومن يومها ما بقيناش لا نسمع صوتها ولا نشوفها. ولما بابا بلغ الشيخ باللي حصل قال له: يمكن لأن هي ما كانش عندها أولاد وعلى طول لوحدها، وانتم أحسنتم معاملتها في مرضها وتونست بيكم، وكانت محتاجة منكم الإحسان بعد الموت، والله أعلم إن كان ده تخمين صح ولا لأ، بس الأهم إن الخير ما ينقطعش وتواصلوا الصدقات ما تنسوهاش، لأن ده في خير ليكوا قبل أي حد. وبرغم إن الأمور دلوقتي رجعت لطبيعتها، إلا إني لحد النهاردة لسه مش عارفة هل اللي شفناه ده كان روحها ولا قارنها ولا إيه؟ انتوا إيه رأيكم؟